عسلامة، اسمي ياسمين جرامي، présidente Leo Club Tunis Armada Omega، donc le mouvement Leo Lions. اليوم نحن le 26 ماي موجودين في abattoir الوردية باش ناخذ اللحم لل action نتاعنا، اكشن العيد الكبير ان شاء الله. بس معايا قداش خديتوا اللحم؟ بس معايا باش تستفيد. خذينا presque 36 كيلو، على الاقل فما 10 عائلات باش يكونوا منتفعين. كيلو على 46 دينار. النشاط نتاعك في العيد الكبير، احكي تفاصيل. Donc شنو عملنا؟ donc نحن حضرنا ال liste نتاع القفه نتاعنا، خاطر نحن اخترنا انه نحن نعملوا قفف. donc في القفه نتاعنا فما لحم، فما دجاج، فما خضره، فما pâtes، donc tout ce qui est donc ال basique معناها نتاع ال nourriture. donc اول حاجة مشينا شفنا الخضره، donc شفنا كيفاش معناها في ال marché de gros جو هذاك الكل. من بعد جينا نشوفوا في اللحم، في اللحم جينا لل abattoir الورديه، حكينا معاهم وكل هما كانوا معناها مستمعين وكانوا في المستوى معناها، وعاونونا بالكدا ووفرونا ال quantité نتاع اللحم اللي نحن طالبينها. Donc وفرونا ال quantité نتاع اللحم اللي نحن طالبينها. الحق في les pâtes وفي الباقي هذاك الكل مشينا ل les grossistes وخديناهم وكهو. عندكم لسه تاع عائلات؟ oui، بالطبيعة. قداش؟ كيما قلت لك 10 عائلات à peu près. المنطقة وين؟ Donc puisque نحن تونس، donc نخدموا في تونس، الرباط تحديدا يعني donc. les critères تاع المساعدة هذه؟ Les critères انه الاغلبية انه ما يكونش فما شكون يخدم في حاجة قارة في العائله، donc انه الدخل يكون اقل مثال من 500 دينار، انه يكون فما عبد malade في العائله، malade حاجة grave معناها وكل، مش حاجة juste. Donc شنو اخر؟ انه تكون العائلة nombreuse وفما برشا صغار، ولا تكون فما صغار وبرشا صغار، معناها يكونوا اكثر من ثلاثة صغار موجودين في العائلة معناها، تبدا ام وحدها، ما فماش يعني seul parent، ما فماش deux parents في الحكايه، ينجم يكون معاهم مماتهم. Donc نشوفوا ناخذوا الحاجات هذيك كلها en considération. المبادرة هذه اول عام بها والا سنة الفاتت؟ اول عام نقوموا بها كال club نتاعنا، اي. Donc والحق نتاع ربي معناها ونحن ماشيين تتسمى ناجحة بالكدا، معناها الحق نتاع ربي لقينا تسهيلات في برشا حاجات. تسهيلات من شركات؟ اي، لقينا تسهيلات بالرغم اللي نحن كما قلت لك جينا مخر وهي اول مبادرة من ال club نتاعنا، donc ما كانش في بالنا ان احنا لازمنا نبعثوا من قبل، اما هما كانوا معناها كما قلت لك عاونونا بالكدا ووفرونا ال quantité اللي نحن حاجتنا بها بالرغم من ضيق الوقت. وكيف تفرقوا توزعوا هذه؟ الليلة ان شاء الله. بالطبيعة عندنا planning واضح بالكدا. déjà فما équipe اخرى توا قاعدة تخدم، بالطبيعة déjà فما équipe اخرى en cours توا قاعدة تخدم وقاعدة تشري وقاعدة تنظم في القفص معناها. Dès que نكملوا نركحوا، نكملوا نشريو كل شيء ويركحوا القفص الكل، نهبطوا sur terrain، نمشيو للعائلات، ندقوا الباب، نحطوا القضية ونمشيو على رواحنا. ما خوفنا ان المجتمع المدني يساعد، خاصة في المناسبات هذه؟ بالطبيعة. خاصة. بالطبيعة، في المناسبات الكل معناها الموسمية، كيما العيد الكبير، كيما العيد الصغير، كيما قفة رمضان، rentrée scolaire، donc هذوما الكل. انت يعني كل جيت فترة باش انخرطت في العمل الاكسيون. انا عندي 3 سنين في العمل المدني بصفة عامه، والحق نتاع ربي في l'entourage اللي انا فيه ما فماش تفرقه ما بين الطفل وطفله، معناها اللي يحب يدخل يدخل، وعندك افكار مزيانه تنجح فيها وكهو، فهمت؟ Donc وكهو، هما شجعوني حق نتاع ربي، صحابي وعائلتي، وانا قلت علاش لا. Donc وهاني نتسمى ناجحة pour le moment في الموضوع اللي أنا نمشي فيه، مادام توا قاعدة نخدم وتوا قاعدين معناها نوصلوا في الاعانات للعائلات. Merci، عايشك.